ذكر الله في كتابه المبين أوصاف أوليائه المتقين، وبين رفيع مكانتهم وعلو منزلتهم وجميل مآلهم وطيب مآبهم، فقال الكريم الرحيم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. فكل من كان مؤمنا تقيا فإنه يكون لله وليا، وبحسب إيمانه وتقواه تكون ولايته لله. فما تقرب الأولياء المقربون ولا تنافس المتنافسون بشيء أحب إلى الله من فرائضه التي فرضها وواجباته التي أوجبها، ثم شمروا إلى النوافل فأتوا ما استطاعوا منها حتى يحبهم الله.